وقالوا ما قال لك هو عامل لنا عامل لنا اللي هو فازل شيخ عليا كده على دخل فازل شو قالت لك لا حسبيت انا وياها ده زاد حسبيت انا وياها انت وحشتي دوز قبليات دوز قبليات دوز قبليات سبحان الله البارح شريت ثلاثه واحد طيشته هذوما زوز قبليات باهي برشا نغسلهم العاده حطهم هذوما زوز قبليات هما هنايا باهي وحشتي ما عندنا ما سبال احنا خاطر باهي برشا حبوش يجيو معنا خاطر ناخذ توا الماء بصبوه هنا باهي شنو قدام يا بصبوه هنا مش تقوليش شو شربوا توا عاد صايمين باهي لو مش عارف انا ما قبلك تجي ورايا فارس اي اي صح صح حب فازه قويه باهي ميغال بابا مش عارف انك توفى قوية على الاخر تبع كلامي معك يا سعد قبلاني نتاعك يرحم والديك شكرا باهي نحبك توصل لي توا لهنا في الماركت ميغال كان ميغال وهي هي نحبك توصل لي ميغال توا باش تركز معايا بالبدايه باش نعلمك كيفاش انت الماء اللي صبيناه هذايا يوهي ما عادش موجود سيدي بلا حتى نعرفهم تعرفهم فازت هذوما باش تاخذ الماء تحطه في يدك وبعد يولي حمامه تاع حمامه احنا اي مش مش تنطب حاجه ما اخي تنطب باش نعلمك كيفاش التكنيك باش تركز معايا بالبدايه تغزل لي نزل اول حاجه باش تاخذ القبله كيما هكا باش تحطه هكا فوق راسك لا مش تو خنوريكم بعد بعد ما تكمل تحط هكا فوق راسك باش تنفس بعد تعمل دورة هكا عينيك مغمضة تغمض عينيك والكاس في يدي شادو هكاك هكاك وتقعد ديما عينيك مغمضة وتدور بشوية بشوية كيما نعملان العباد يقولوا شبيه دورك بعد تلزم نشوف بعد شبيه نجرب هذا اللي كله دونك هكاك طلع طلع يدي غمض عينيك توك تغمض عينيك شد تدور بشوية بشوية هكا باهي ولا نجري شوية مش هيك هيك لا على شقال فترة مش نقعد هكا من بعد بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله باهي سي با سي با لو حلمي قالوا عينيك ديما كيك الفرد بوزيسيون هواك لا ديما الفوق ديما هكا باه بزاف حس في الماء موجود انت بالطبيعه في يدي شنو شو باش يصير توصل لي مي قالوا باش تاخذ يدك اليسار باش عمل هكا نعمل هاي بالطبيعه تو باش عدي هكا القبلي فوق فوق يدك يدك فوق القبلي هكا دور فيها وزل لي وزل باش نعمل نغزل لي صح يدك هكا نعمل هكاك لطيف يقول لك زوز مهبل اش يعملوا ذو قد علم فيك اخويا ما تحب تعلمك لا نقص على البلدان الشقيقه كانت تعديها على الحوار قبل زوز نعمل هكا هكا سي با ميكل سي با تو هاشي باش تعمل انت هكا بالضبط توصل لي انا وصل تعمل انت هكا يدور لك باش تخرجي شعري ولا عندي انا خويا هكا سي عندك نجرب انا معناها روحي جرب نخدم الميكرو خاطر ندور الميكرو في الدار بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن على الستار والماء كله فات واش عملت ميكل هذا؟ نعرف عليك واش عملت والله والله يخوفك يا لحظه انا علمتك كيفاش تخلي الماء في الشيح الماء في القبلي في القبلي